السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. مرحبا بكم في قناة الوقاية خير من العلاج، القناة التي تحتوي على مواضيع مفيدة مهمة لصحتنا وصحة أولادنا. المرجو الاشتراك في القناة لتستفيدوا وتدعمونا بلايك لتعم الفائدة. نزلات البرد وهي عدوى فيروسية تصيب الأنف والحلق، وتسمى عدوى الجهاز التنفسي العلوي، ومن بين أعراضها السعال، انسداد الأنف، التهاب الحلق، العطاس، الصداع وسيلان الأنف. الفقرة الأولى: خطوات الوقاية من نزلات البرد لتجنب 90% من الأمراض والمشاكل الصحية. أولاً، التغذية الصحية. شرب الماء كثيراً لتلطيف الجسم، ويجب اتباع نظام غذائي صحي ومتكامل غني بجميع العناصر الغذائية التي يحتاجها الجسم. ومن بين أفضل نظام غذائي ينصح اتباعه وله فوائد مذهلة ويعالج الكثير من الأمراض هو الصيام المتقطع. وثانياً، الرياضة، ولها فوائد كبيرة لكسب المناعة، وهي نوع من أنواع العلاج والوقاية من الأمراض والمشاكل. ثالثاً، النوم الكافي، وهناك دراسات أخيرة تقول أن الجرعة المناسبة للنوم وهي 7 ساعات كاملة للحفاظ على صحة العقل وكسب صحة جيدة. أما في حالة النوم لعدد ساعات أقل أو أكثر، فإن الإنسان يصبح أكثر عرضة للتدهور ومعرض للأمراض. رابعاً، النظافة الشخصية، هي مجموعة العادات والممارسات التي يفعلها الإنسان للحفاظ على صحته ورائحته، تعد هي عماد الصحة. وخامساً، انتقال العدوى، يجب عمل الاحتياط الواجب والابتعاد عن المصابين بالمرض. سادساً، شرب الماء كثيراً والإكثار من السوائل مثل الماء الدافئ والحامض، من الأفضل يشرب على الريق. شاي الزنجبيل أو الزعتر أو النعناع، مشروب القرفة، مشروب المورينغا. الفقرة الثانية: كيفية العلاج بدون أدوية. أولاً، أفضل علاج هو الخمان الأسود، ويسمى أيضاً البلسم، وهو نوع من أنواع التوت البري، وهو ضد الفيروسات ويقضي على الالتهابات ويساهم في تعزيز الجهاز المناعي وينشطه ويخفف من حدة العدوى، وله فوائد أخرى كثيرة. وينصح تناوله كمكمل غذائي، لأن أكله نيئاً يسبب في مشاكل هضمية خطيرة لاحتوائه على السيانيد. وثانياً، تناول الفيتامينات الطبيعية التي توجد في التغذية مثل فيتامين سي، يجب تناوله من خلال الأغذية الطبيعية الغنية به بكثرة. ومن بين أهم المصادر الغنية بفيتامين سي هي الحمضيات، الكيوي، اللفت، البروكلي. وأكثر طعام غني بفيتامين سي هو الملفوف المخلل. وأيضا توجد عشبة غنية بفيتامين سي هي المورينغا. وفيتامين الزنك، هناك عدة أبحاث تبين أن نزلات البرد تعالج بفيتامين سي والزنك معا. ومن بين الأطعمة التي تحتوي على الزنك هي اللحوم الحمراء، الأسماك، البيض، المكسرات واللبن. وفيتامين دي وهو وسيلة وقائية كبيرة ويعزز الجهاز المناعي. ومن بين المصادر الغنية به هي الشمس، صفار البيض، كبد البقر، اللحوم الحمراء، الفطر والأسماك. ثالثاً، هناك عدة وصفات طبيعية، وأنصحكم بهذا المشروب السحري الرائع لعلاج نزلات البرد. نغلي الماء ونضع فيه الليمون الحامض بالقشور مقطع، و3 أو 4 حبات من القرنفل، والقليل من الزنجبيل الطبيعي، والقليل من العسل. نضعهم في كأس كبير ونشرب وننام مباشرة. الفقرة الثالثة: من بين أسباب الأمراض انتقال العدوى عن طريق التنفس أو الهواء الملوث بالغبار ودخان السيارات أو المعامل، أو عن طريق لمس الأشياء. كما أن الساعات الطويلة التي تقضيها في البيئات المكيفة تعزز من تأثير المرض عند الخروج في جو بارد أو العكس. وتسبب المكيفات مشاكل صحية كثيرة مثل الجرثومة أو التهاب رئوي. عند تشغيل المكيف يمكن أن يتشكل هواء جاف جدا، من شأنه أن يحفز بطانة الأنف أو الفم، ما يسبب شقوقا وألما في الحلق وحساسية بالأنف. وأخيرا، لا تنتظر حتى تمرض لتبحث عن الدواء. وبالرغم من أن نزلات البرد خفيفة، يجب الاعتناء بنفسك بأفضل صورة وتقوية جهازك المناعي لكي تتغلب على المرض. شكرا على المتابعة، وإلى اللقاء إلى فيديو قادم إن شاء الله. شكرا.